شحال من واحد تيقول لي راه باطمه وراه مبعده منك. قسما بالله العظيم، اي نقول لكم شنو كدير باطمه في الخفاء، والله ما تصوروا. هاد المراة هادي اصبح نصب اعينها هما دوك القواويد اللي معاها. ملي تنقول القواويد اللي معاها، عندك وصحابكم واش كندوي على قبيبو ولا قبقب قبقب، كندوي على مسؤولين من الاخر اللي عاطيني اختو يجي يديها. هادوك اللي غارقين في الفساد باغي يدخلوني الحبس بأي طريقة كانت، بأي طريقة كانت. مازال تيحفروا. وانا راه قلت لكم راه طحتوا مع راجل امكم ما بغيتوش تيقوا، وانا كاع ندخل الحبس نروح الله ينوض لكم تحفوات. وانا راه مازال كندير هاد الطريقة، راه ينوضوا لكم تحفوات كيديروا القاعدة ويشتفوا لامكم على الراس ديالكم، يشتفوا لكم على الراس ديالكم. علاش ما تنافسوش فرنسا في حقوق الانسان وتدخلوا وحده اللي متهمه تشار اليها الاصابع بانها قتلات وئام الدحماني والبنت ديال البحرين، وقالت للمغاربة غنحرقكم، وقالت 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 وقالت. ها ما تعرفوش تفتحوا تحقيق على داك الهرواق. مازال كنعاودوها، يرافع في المحكمة. شكون اللي خلاه يرافع في المحكمة وكيطلع في قنوات وكيقول لهم انا حق مدير العلاقات العامة، رغم انه في الاخير ما تيبقى غير مدير ديال القواده العامة بمدينة مراكش؟ علاش باغي يدخلوا لي الحبس؟ علاش؟ علاش؟ علاش تندخل تفعلوا في الشكايات وبدا تجري وبدا كيوصلني كلشي. هلا دخلتها شتو مشينا فيها. هو نوضو تبداو تزعرطوا في مراكش وتزعرطوا وتابعيني فين ما مشيت. لا تعتقد انتو صحابكم واش هادشي ما كيوصلنيش. والله العظيم انا نقول لكم اخواني اخواتي، لولا عقلاء المغرب، لولا عقلاء المغرب كون راه في الغبيق دابا، وكثر من الغبيق كون راني في القبر. علاش؟ حيت حنا حبسنا جد باباكم الكلب باش ما تحاقروش المغاربة، باش ما تصوروش المغاربة عريانين، باش ما تبتزوش المغاربة. اخواني اخواتي، تلاقيت مع واحد السيد بمدينة مراكش، والذي لا رب سواه الا ابتزوه بالملاير، ماشي مليون، بال10 بال50 بال30 بال40 بال60 بال100 بال100. Attention، ماشي باطمه بوحدها، باطمه ومعها مسؤولين بمدينة مراكش، وانا كنتحمل المسؤولية كاملة فيما اقول. مي تنقول لكم راه مراكش لا تحلق فوق سمائها الملائكة، راه بهذا الشيء. قودوا الدراري الصغار، قودوا الدريات الصغار، قودوا ولات مرتعا للقواده. وحاشا الناس الشرفاء ديال مدينة مراكش، الناس النخوه، حاشاهم. انت يا باطمه، انا نقول لك انت ودوك البارونات ديال المخدرات وداك المسؤول اللي عارفو انا وانتي، اللي عارفو انا وانتي، راه ما تصوروا مني عاد. شو بيو فيو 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 فيو، شتو والله ما تصوروا مني هادشي. انا كنقولها وكنعرف اش كنقول. هذاك اللي خدام تيغفك الله يرحم لك الوالدين دخلي للحبس، وانت مازال كتقولي مازال الوقيته. انت دابا وليتي كتحددي وقتاش غتدخلي للحبس لانك داخله. الشي هاد ولد الزموريه لا حدو لا زال يمشي ياكل الخبز ويمشي في الاسواق، والله يجد باباك يا تدخلي، والله ما نتعاقتق معاك. اين نقد المغنية؟ شو الناس كاملة دخلت للحبس، كاين اللي دخل دار علاش، وانت بعدا اللي تسببتي لهم في الحبس. انت اختك انت اللي غرقتيها، كلامور انت اللي غرقتيها، العجمي انت اللي غرقتي، ظاهر انت اللي غرقتي. كنا واخا الا جاو يهضروا دابا مساكن يسيروا بحالكم، والله الا يسيروا بحالكم، لا ظاهر ولا كلامور عندك ودويو. راه مازال عندها نفس ال power اللي كانت عندها شحال هادي، راه مازال مخبيه دابا من تحتها. ولد الزموريه فقط هو الوحيد اللي قادر يفضح جد باباها الكلب ويخرج يقول لعباد الله اش كدير، يقول لعباد الله اش كدير هاد المجرمة هادي. نتوما غير سكتوا، نتوما خليهم بعد 10 سنوات كتبوا المذكرات ديالكم، ديك الساعة هي تكون دخلات وخرجات. وهذا انا بغي نعرف هاد التصاره ديالك انت، هاد التصاره هادي ديالك، من تندخل المغرب تقوم القيامه، تقوم القيامه. والناس مساكين اللي عارفين والله الا يدهم على قلبهم. سي تحفه، ها العاري اللي ما خرج. سي تحفه، الله يرحم لك الوالدين، سي تحفه، انا بعدا احمل كفني على كتفي، انا احمل كتفي وتنقولها والله اعلم، تنعرف اش كنقول. غادي معاك باطمه وهز الكفن ديالي على كتفي، شنو غادي يطرا كاع؟ شنو غادي يطرا؟ قتلتي، دخلتي الناس الحبس، دخلتي هذا، خرجتي على مدينة مراكش، ما بقات فيها لا رياضه، ما بقى فيها لا هادي، ما بقى فيها. ديك النهار باش كنت نقول لكم الكوكب هبط القسم الهواتي صحابكم واش كنتفلى، لان المسؤولين اللي كانوا مشرفين على كره القدم والمسؤولين اللي كانوا مشرفين على العمل الخيري وعلى الجمعيات وهذا راه كانوا تيقصروا مع باطمه. ما كاينه العراق والطاسه ومصورين عريانين. عاود ما يمشي يقبل الفرقة راه تيقول ناري اليوم تخرج قزيبتي في التلفازه، غدا تخرج قزيبتي عند تحفه، غدا والناس تلفوا. من جا هاد ولد الزموري اللي كتقولي عليه طارجي فضحك، ها انت مشيتي لمدينة طنجه عاوتاني تعيتينا فيها فسادا. نوجه السؤال بوعياش الخرايه اللي خليها الناس كيطالبوا بولادهم في الزناقي، في الزناقي، غنوجههم هاد السؤال، غنقول لهم اين هو النقد ديال السيدة هادي؟ حنا راه ما ظلمناهاش. هاد العاهره من الاخر اللي تطاردني اينما حللت وارتحلت. انا باغي نعرف التشهير شنو هو عندكم، التشهير اللي تابعيني هاد التشهير هذا. التشهير، اسمح لي يا خويا، التشهير هو نجي عند العنيده جالسة في دارها ما عليها ما بيها، مسكينه مقبله ولادها، ونبدا نخرج لها السرايره، هذا هو التشهير. خصكم تعطيونا التشهير مين تتكون مغنيه public figure طالعه دايرة داك المثلث ديال برمودا، راه دارت وصورت وراتو لي انا، غنقول هذاك المثلث برمودا جيتي فحال البعره، جيتي فحال البعره، من حقي نعطي رايي وليس بتشهير. منين تنوض وحده وتقول غنحرق المغاربة عندي الحق ندوي عليها، مين وحده وتقول لكم غادي نشوهكم في الصباح عندي الحق ندوي عليها، لا مين تتخرج الاعلام تتولي ديالي. خصنا نعرفوا شنو هو التشهير، ما نبقاوش نكمموا لعباد الله الافواه ديالهم، ما نبقاوش نقولبوا عباد الله، ما نبقاوش نقولبوا عباد الله. خرجتي قلتي الخرا من فمك نطليه لك على وجهك من الاخر، مين تتخرج البعر تنطليه لمك على وجهك، هذا هو سميتو تترد عليه. ماشي انا ندوي هاد باطمه هادي، واش باطمه حطوها لينا خويا، حطوها لنا، خرجوا لنا شي قرار قلنا هادي راه من المقدسات لا تمس. وديك الساعة حتى شي واحد، انا والله ديك الساعة ملي تقول لي هادي من المقدسات والله ما ندوي عليها، والله ما ندوي عليها نهائيا. ماشي انا فوق ما تميت غادي للمغرب نبدا نطوطح في الزناقي حاضي راسي وحاضي وحاضي، وانا امارس خدمة ديالي، نحيد الدل على المجتمع المغربي. انا حقوقي نعاود نقولها، اللي تصرع على المجتمع المغربي نخلي دار عشت مو من الاخر. ماشي هي الدوي، منين دوي تحفة تبقاو تابعين. حقرتو المديمي مسكين، حقرتو حقرتو حقرتو، بركة من هذا البعر هذا. الا كنا فعلا سواسية اين هو نقد المغنية؟ ونحن نعلم جيدا بان نقدها قد ترفاد. ماشي تبداو ترخفوا بها وتقول لنا شنو هو الوقت المناسب اللي ندخلوك. شد البعر هذا، شد الزبل هذا، هذه راه دولة عندها 12 قرن، هذه راه الامبراطورية المغربية. شاد البعر هذا وحربش، ها هو انا تنقول لكم حربش، شدينا باطمه، حربش حربش، انا تنقول لك حربش انت وداك القواد اللي كيحميك. وما كنعرفش عباد، وما كنعرفش حتى التهم، ما كنعرفش حتى الشكايات شنو فيها، والله ما كنعرفهم، والله ما كنعرف. احضي راسك، شكاية هنا شكاية هنا، شو ها تصورها هاو شتو احمق شينا ولا سطي شينا يا بي شينا يا بي لا بي لا بي، ونحيد الحقره على خوتي المغاربة. انا تنقولها وتنعاونها، لا نقبل يتظلم شي واحد في المغرب، لا نقبل. وانا نعاود نقول انا هو راجل منكم، راه انا. طرتو نزلتو، لاحظتوا حتى الناس مساكن اللي كانوا، انا تنقول مساكن لان غرر بهم، اللي من glamour ولا من راه تيتلاقاو معايا كيسلموا عليا، كيقول لي خويا تقولبنا، ما عندنا ما نديرو، راه الناس هادو. تنعرف راسي على حق، والله من زقلك. وغادي نقول للمغاربة كاملين، انتم اللي كتبوا اين هو النقد.